وعلي بن الحسين ومحمد ابن علي ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وجعفر ابن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد ابن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن ابن علي والإمام المهدي والإمام المهدي حجج الله حجج الله وخلفاء الله